بسم الله الرحمن الرحيم. المسخره اللي شغاله في مصر اليومين دولت واللي اسمها انتخابات بتوضح قد ايه النظام ده هش وبقى مكشوف، قد ايه هو مخوخ من جوه، وانه صبيانه كل واحد بيحاول ينط من المركب بالظبط زي الفيران لما تحس ان المركب على وشك انها تغرق. الرجاله اللي محسوبين على النظام ده هو طلعوا واتخانقوا مع بعض على المكشوف، قضاه بيغسلوا ايديهم من انهم مشاركين في المهزله ديت، ويرد عليهم فصيل تاني من النيابه الاداريه ببيان يتصادم بيه مع الفصيل الاولاني. الكل بيتبرأ ويدعي الشرف. دول ناس من جوه المطبخ وهم اعلم الناس جميعا ان المركب بتغرق. داخلية تقول ان الانتخابات نزيهة، والمهزأ ينزل منشور ان الانتخابات فيها فساد. هو مفكر نفسه بالمنشور ده الناس هتنسى هو ايه، وبعدها بشوية نلاقي لجنة الانتخابات لغت الانتخابات في لجان عديدة. كلام فارغ ما يحصلش في طابونة، مهزلة وفضيحة بالبث المباشر وعلى الهوا لنظام مرتبك وتخبط بين مكوناته واجهزته ورجالته وصبيانه بيكسروا عظام بعض، وكل جبهه وكل شله منهم بتحاول تكسب بونت لحساب مصالحها حتى بدون مراعاه لصوره النظام المهزأ اللي بيخدموا عليه ومتمرغين في فلوسه وامتيازاته الحرام. احنا بنشم ريح يناير 2011 واحنا على بعد خطوات من مشهد مبارك ومجموعه جيمي وشله جاردن سيتي في انتخابات 2010 المزوره بفجاجة. مبارك سقط خلال 18 يوم، وان شاء الله النظام الخاين ده مش هياخد غلوة ومش هيقدر يسلب طوله ولا هيستحمل حتى 18 ساعة من لحظة الحسم والتحرك من المصريين. اللي جاية ما فيهاش ميدان ولا فيها اعتصام ولا فيها مظاهرات، اللي جاية فيها تحرير مصر. الفساد ما بقاش لا فوق الترابيزة ولا تحت الترابيزة، الفساد والخيبة بقى هم الترابيزه نفسها. رعب وكابوس الخاين ده هوت ان المصريين يبقوا ايد واحده زي ما حصل قبل كده، لكن المره دي هتكون اعنف واقوى بكتير من اللي فاتت، وهيتجمع الكل ورا واحد منهم مصري حر ضد الظلم والنهب، ضد المجرم الخاين. الامل في الله، في الرجاله وفي الشباب اللي طالع اللي شغالين بجد لقلع النظام المهلهل ده وخلعه من جذوره، وما ذلك على الله بعزيز. يا ايها النظام الفاجر، يا ايها المجرم الخاين، احنا شايفين وواثقين من نهايتكم وهنجيب اجل نظامكم، ويومئذ يفرح كل المصريين باذن الله.